كي بحذنا زوز من طلبة I3E INSAT، محمد السماوي وشيماء رجان. اهلا وسهلا. مرحبا بكم. مرحبا. نبدا بشيماء. عسلامة شيماء. ça va؟ لاباس عليك؟ الحمد لله. نتعرفوا عليك. شيماء ريجان، نقرا 3 année chimie industrielle في l'INSAT و responsable organisation في ال Récitap 4.0. واضح، Récitap 4.0 هو l'événement اللي باش نحكيو عليه توا. واضح. محمد، اهلا وسهلا. يعيشك، مرحبا بكم وشكرا على الاستضافه. مرحبا بك. Donc كان تعرفوا عليك محمد. اي، محمد السماوي، 3 année chimie industrielle في l'INSAT. مرحبا. وال programme manager نتاع Récitap 4.0. باهي، في ساعة شكون فيكم باش يعرف لي l'I3E؟ محمد، قلت لك انت صحيح. Donc هي organisation internationale، donc l'abréviation نتاعها متخل ميسالش، normal نجمو ننساو، اللي هي Institute Electrical and Electronics Engineering. بالضبط. OK. Donc موجودة في العالم الكل و y compris في تونس، معناها عندنا Tunisia section. وفما بالطبيعة موجودة في l'INSAT اللي هي l'I3E، معناها l'SB نتاعنا، student branch نتاعنا. واضح، ممتاز. donc اليوم انتم حاضرين معنا باش تحكيو على l'événement Récitap 4.0. donc اذا كان فما 4.0، normalement فما 3 éditions صاروا قبل. Exactement. واضح. باهي، شنو هي l'événement هذا؟ به. Donc Récitap هو c'est un challenge entrepreneurial يدوم 24 heures، يعني les participants اللي باش يشاركوا في l'événement هذايا باش يكونوا مطالبين بانهم يخلقوا prototype يتقدم في شكل solution، تكون معناها solution تكون على thématique معينه، معناها نحن نبروبوزيو لهم cahier de charges نحطوا فيها thématique معينة و les participants معناها يبتكروا solution في ال thématique هذيك. واضح. كيما شنو هي les thématiques؟ في les éditions اللي قبل صاروا على transport، على l'industrie، و l'édition هذه مش تكون حاجة intéressante على الاخر، هي confidentielle توا bien sûr، l'annoncement نتاعها مش يصير le jour J ان شاء الله le premier. وقتاش يصير l'événement هو ان شاء الله؟ le 1er، le 2 octobre، ال week-end الجاي. ال week-end الجاي باش يصير في l'INSAT. Exactement. بالضبط. D'accord، donc c'est un 24 heures باش العباد باش تبات غاسي comme si un hackathon معناها. Voilà، hackathon، le même principe، مش في l'info كيف ما العاده، في les énergies renouvelables، l'entrepreneuriat. D'accord. باهي، هنا كيف les énergies renouvelables وانتم INSAT I3E، donc l'événement كي باش يخرج ولا ال solution كيفاش تخرج، est-ce que فما le volet technologique اللي فيه ولا كيفاش بالضبط؟ Bien sûr، يعني هو ça dépend انت و l'idée نتاع les équipes اللي مش تكون حاضره. Ils ont la liberté، que ce soit يحبوا عندهم des idées في ال côté technologique، que ce soit projet purement entrepreneurial، معناها ils sont libres à choisir. وشكون اللي عنده الحق يشارك في ال Récitap 4.0؟ Tous les étudiants، même حتى مش des étudiants. En fait هو ال formulaire c'est bon تسكر، يعني au bout de 16 heures يظهر لي لمدنا. قداش من واحد؟ 20 équipes، كل équipe entre 3 et 4 personnes. D'accord، donc تقريبا فما 80 participants. قول لي محمد. و exceptionnellement ان شاء الله عام السنة، plutôt l'édition هذيا، باش يكون l'événement national. معناها في les 3 éditions اللي فاتوا كان juste معناها les étudiants تاع l'INSAT، فما des facs قراب كيما l'INIT والا l'INAT. Par contre عام السنة l'édition هذيا ان شاء الله باش تكون nationale. Déjà عندنا des ambassadeurs في برشا فاكات في تونس، صفاقس، سوسه. Donc السنة on a estimé معناها 20 équipes من برشا فاكات في تونس الجمهوريه. واضح. باهي، donc نفكروا Récitap 4.0 باش يصير entre le 1er et le 2 اكتوبر في local نتاع l'INSAT. نخلي لكم اذا كان عندكم des annonces باش تعملوها. شيماء، محمد. فماش mot de la fin؟ ما تحبوش تشكروا شكون؟ Voilà، نحبوا نشكروا ال comité نتاعنا. بالضبط، donc نعرفش كان عندي الحق نسميهم. اي، تسميهم، اي، donc ماهيش شركه، عندك الحق تسميها. يعطيك الصحة. Donc نحب نشكر ال project manager نتاع l'événement شيماء حري، ال media off manager وسيم التلمودي، ال media manager نتاعنا ريان برايك، ال contact manager خليل بن جبارة، ال organization manager اللي هي déjà شيماء ريغان، و finalement sponsoring manager ايناس الشرادي. واضح. معناها بهم هما ولينا نجموا نحكيو على Récitap وبالرسمي معناها. Très bien. يعطيكم الصحه. شيماء، انت تحب تسلم على شكون ولا c'est bon؟ C'est bon، déjà يظهر لي محمد قام بال Voilà، donc نفكروا Recitsap 4.0 باش يصير في l'INSAT entre le 1er et le 2 اكتوبر. العباد اللي intéressés تنجم تمشي، moi bon عارف ال formulaire تسكر، ما تنجم تمشي تتبع les étudiants شنو هي و les projets نتاعهم. Merci beaucoup مرة اخرى شيماء، ميرسي محمد سميوي. احنا نتقابلوا من بعد الاخبار في بقية les rubriques نتاعنا، التكنولوجيا بالفلاقي، news.